654. Frais d'affranchissement, redevance téléphonique, droit hébergement du site internet et fax 35 و59,05. Frais de contrôle et règlement des frais des arbitres des matchs barrages 26 درهم و950. Salaire de la secrétaire الكاتبة 24 درهم و939,44. ال cotisations في صندوق الضمان الاجتماعي لفائدة الكاتبة 7590,96. ما تبقى في الحساب 1,316,922,68. ما تبقى في الصندوق العصبة 23,844,44. المجموع 1,825,191,87 في المصاريف في المداخل. المبلغ العام ديال الفائض 2012 و 13 1,340,807,12. هذا بالنسبة ل 2012 2013. التقرير المحدث من 19/8/2013 إلى غاية 20/3/2014. بالنسبة للمداخيل، ما تبقى في هذا التقرير المالي الأول في الحساب 1,316,922,68. ال solde numéraire 23,884,44. Ventes imprimées 23,610. غادي ديروا un district ديال بني ملال. لا، واقف دابا، خاصك بالك تريح معنا قبل. الحاج. ولكن على عندك. الحاج، بغيناك تريح معنا قبل. الحاج. تريح معنا. اي. الحاج، الاخوان خصك تسمع لهم. هاد الاخوان عندهم شي حوايج حنا يقولوا. متضررين بزاف. مرحبا، تريح معاهم وتسمع لهم. حنا غير حنا الحاج. فهمتكم. صافي. وفهمت ال message. ابعاد لهم البساط. انت دابا تقولوا لي ما هذوك الناس ديال البلد جمعوا وريحوا وقول لي. سي الحاج، ما فيش. تكلم الاسبوع المقبل كان راه هذا ماشي زين. مشيتش، عندي des scanners، عندي هذا، الله يجيب الشفاء من عنده، الله يجيب الشفاء. سالي هذا الامر هذا، انا معكم.